للتلفزيون الوطني؟ ما شفتوش mais بصح شفت quelques séquences. quelques séquences. ديري لي في المشاكل. تعليق. ديري لي في المشاكل. ما نديرلكش في المشاكل. نستنى. عادي، هو تعليق. تعليق. واش عندما من ما شفتوش complet، ما نقدرش نهضر يعني. عطيني تعليق على les séquences اللي شتيهم، ماشي des séquences memes ولا في مواقع التواصل الاجتماعي، شتي des séquences لا لا. عاديه. كاين des scènes وين لازم ينلعبوا mieux. Surtout كي الواحد ي découvrir بلي هذاك باباه ولا ي découvrir بلي هذيك يماها. La réaction تكون vraiment bien sûr, parce que accentuée. C'est pas لازم vraiment il faut jouer le rôle. هذاك. Voilà. عطيني تعليق بالله. Peut faire mieux، ما كاش peut faire mieux. على بالي. عطيني ستيلو نكتبها، peut faire mieux، تقدروا ديروا خير.